عندنا اليوم العائلة اللي جاتنا من الشلف تاع طفيله اللي تخرج الحجر من عينيها، بطالب من الاب تاعها، قال لي معليش نهضروا ووري لي الوجه تاعي، قال لي عادي ما عنديش مشكل، ويحوس يشهد شهادة لله. الطفلة واش كان بها؟ احكي لي الطفلة واش كان بها الحاج، الله يفتح عليك. والله غير كان فيها حجر يطيح من وذنيها، من نيفها، من عينيها، حاصل نقول presque تقريبا ما خلى حتى بلاصة بيضاء. ولات الناس ما تامناش كي نهضروا، قالوا ودي انا عندي ما يامناش. والله العظيم وهي حجره تخرج لك من نيفها بدمها، الله اكبر. تهبط منا من عينيها، انا شديتهم بيدي، من وذنيها هاي امها. واش حاسبه انت؟ وضروك لا لا، الحمد لله. وثاني نقول لك من الخميس كي روحت الخميس ما شهادة من الجمعة الجسد. ما قلتش هذا 10. انا لقيت تريحت الحمد لله. نعمه وفضل من الله. الحمد لله. شحال من جلسه دار؟ جلسه واحدة فقط. والدواء استعملته؟ استعملت من الخميس والواحد. واش استقبلتي في الدواء؟ باذن الله غير خلاص، شي قبل شي قبل ماشي قال. مليح. وكان يقول لك باذن الله كي نهضر انا كاع معاه. هاي هي. شنو دار في الدواء بنتي؟ فوقتي تحسي في الحجر كي يجي خارج؟ كانوا يسطروا لي عيني، يسطروا كاع. كيف؟ احكي لي. الشيخ انا عيطت لي ملي يقول اتصلت، قلت له وحدي بنتك ماهيش تشوف. Parce que الضباب العمل على بالك بلي انا ما بديتش وني ما نكملها، ربي ما كنتش نكملها parce que علاه ما تطيقش. شوفوا راجل شكاية هي كان عندها قريب كانت. كيف بداتك الحالة؟ كنت نلعب مني في البر. بعد وليت نلعب وخرج مع الحجر، بدا يخرج الحجر واحدة مني، بعد يرجع من عيني ومن وذني. كي يكون خارج تحسي به؟ ايه. من يبدا؟ مني فين نحس لك اكثر من حظي، ومن عيني لهنايا ومن وذني نحس لك اكثر واحد. كنت متوفقه في الدراسة، في ايه. في قراءة القران؟ ايه. زيدي في الرياضه. ولي المشكل تاعك شنو هو؟ انه les vidéos تاعك مشاو في الفيسبوك بزاف. شوف. مشاو في الفيسبوك بزاف تاع نهار اللي كرموها في بالقران. في القران، ومشاو بزاف في الفيسبوك. الرياضة كان يكرموها مشى. فهمت، كرموها مشات في الفيسبوك بزاف في مدينة شلف. ما نشوف الدوار صغير والعينين قويين. اكيد. كي تطلع نملة تبان. الله المستعان. معايا. دروك هذه كي تخرج لي هاتي هكا في التقليد، وصلت الحاجة لوين باغي تفوتو، شغلي يحوس يكشع. السيف يطيح المسلم، حسبي الله. انا نشوفوا عجب العجائب في المجال هذا. المزازيله كي يستعمل فيها واش حسيت؟ المرة الأولى كان هي ولا يضروني ولا يفشلوا كاع. بعد صاير ريحت منه كندير أنا نوم. البطة الثانية ولا الثالثة ولا الاولى؟ يعني الثانية. الثانية بديتي تريح. ها كي انت نوب الخليقة العارقه. نحس بالراحة، نرقد مرتاحة نوم. دوك راك ترقدي bien. ايه. الاعراض اللي كانوا عندك وراهم من اول جلسه وشنو؟ الحجر مش لي. من اول جلسه حبس؟ ايه. كما قلت لك. كما قلت. الحمد لله، نعمه وفضل من الله. وراسي مش يضرني قوي كما كان في الأول. نقص. ايه. نعمه. والفشلة فرحت لي كاع. صح، دوكا تقدري ترجعي الدراسة تاعك، حفظ القران، ترجعي للميدان تاعك عادي. ان شاء الله. صح، خاطر حنا كي نهضروا شي ناس نقولوا لهم العلاجات هذو ناس مختصة اللي دارت هذا العلاج، وماشي الانسان هذا كان راقد وناض قال انا نروح نخلط عشبه مع عشبه ونديروها. هذه دراسة سنين وابحاث وتجارب في الميدان، يعني الدواء هذا احنا بادرناه ماشي هكذاك من فراغ، درسنا وقرينا وبحثنا وعرفنا الشيء اللي يأثر. الشيخ اسمح لي. بادرنا. تفضل. اسمح لي نقطع كلامك، انت لو كنت تشرب زوج الواد تاع ما حاشاك ما تقلبش لا قران. ترجع. على حتى تشربني، لا حتى تفلانقيني وتقول لي حاشاك. هضرت في الموضوع هذا. ها؟ هضرت في الموضوع ما هذا. كاينش من قلت لهم هذا. الجسد لا يتحمل اكثر من ريكله ونص، يعني غاوي. ريكله ونص هذه علميا مثلا، يعني هذه تاع 5 ريكلات تاع في الاستفراغ وكذا هذه ما كانش. ما كاينش كيما العلماء. ضروا الناس بزاف، والناس دركا ولاو ب les analyses، ولاو بالراديوات في كروشهم، ولا ضر كبير، ولا الراقي يضر اكثر من اللي ينفع لانه ما عندوش علم في المجال. La plupart اغلب دركا اشباه الرقات اغلبهم دركا راه copier-coller، يشوف الراقي هذا طا معلومة، الراقي هذا طا معلومة من الميدان تاعو واش جرب هو، بصح انت ما جربتوش، بالك هو عنده طريقه خاصة، ما نقدرش انا نتبع الطريقة نتاعو. يقدر هو في المجال تاعو متمكن اكثر مني. المجال اللي رانا فيه اصعب مجال، ولا في حياتي كنت نحب نكون راقي، صدقني. انا لقيت واحد روحي في الطريق هذه وحدي، ولا في حياتي كنت حابة نكون راقي. كاين بعض الحالات كي تكون ترقي فيهم تشوف الحبس، تصدق ولا ما تصدقش؟ كي نبدا نرقي فيها نشوف الحبس وحياتي راحت. كان واحد الحالة كانت تجيني هنايا، بمجرد نقول بس، ما نقولش حتى بسم الله، يخنقها الزبود يخرجوا عينيها كاع في الابيض. حتى الزوج تاعها des fois يجي زوجها، des fois باباها يهرب، يخلي الحالة هكذا. ça y est، المراة راحت في الوفاه. يعني هنا وكان ما يكونش راقي متمكن ويصوفي هذاك الانسان يموت. يروح. يموت، وما كان حتى قانون يحميك، ما يحميك والو. واللي جابها ويحلل فيك يا شيخ شوف كيفاه تصوفيها لنا، هو الاول اللي شارك. يدور عليك، يدور عليك. يعني اخطر مهنة هي الرقية الشرعية. انا نقول لك، انا كي نشوف انسان جاب لي 35. وكان يقول لك رامي تجربه كلام ربي، هذيك رامي تجربه، معليش نوضح اللي راه يقول لي تجربه كلام ربي. كلام ربي هذا راني نقرا فيه انا، تقدر تقرا انت، ماشي خاص بي انا، هذا كتاب الله، اي واحد يقرا فيه هذا. وهذه تاع رامي تجربه كلام ربي، هذه الهضرة خرجوها السحرة باه الناس تنقص نيتهم من الرقاة الشرعيين. هذا معليش نوضح لك، هذا كلام السحرة. وعندهم حتى ناس في الفيسبوك دايرينهم يخلصوهم كل شهر بيأطاكيو الرقاة ويأطاكيو الرقاة المتمكنين ويشكوا في الرقاة وكذا. هما ثم مش ساهلين، هما ثم عندهم système تاعهم كيف يمشوا، وكي يبان راقي و bien عندهم système كيف يطيحوه وكيف يأطاكيوه. هي هذه حرفه، هذا وراها. صح. نرجعوا لحاجة واحدة اخرى اللي نقول الاعشاب غالية والمجموعة غالية وديك وديك. يوم منعوا البليس. وراكم تاجروا، معليش نوضحوا، ايه رانا نتاجروا اصلا. هذه الاخرى عندنا عليها سجل تجاري، يعني تجارة، عندنا عليها سجل تجاري. هذه واحدة. معليش، عندنا les impôts، عندنا الخضباء راح نبدلوهم نخلصوهم، عندنا العشاب، عندنا المطبعه، عندنا الخدامين، عندنا كذا. تصنعهم وحدك؟ انا ما نصيبش البطاطا الصباح كي نوض نلقاهم تاع الخدمة هو. لا، تروح تجيبها وحدك تصنع هذيك الاسباب ولا تجيبها؟ عندنا غير les analyses وال fiche technique اللي نديروه. كنقول لك شحال واحد ربي، يعني حنا ماناش نتاجروا في الناس، رانا نساعدوا في الناس. حنا كي كانت المجموعة ما فيهاش نتيجة، الدولة ما تعطيناش اهتمام وما تكونش مؤسسة معتمدة من طرف الدولة، ونتحدى اي مؤسسة معتمدة في علاج الناس والسحر وعين والحسد. هذه من ناحية. الناحية الثانية انه العلاجات هادو فايتين المخبر، يعني حنايا ماناش نعطوا للناس هكذا، فايتين المخبر وعندنا l'autorisation باللي ما عندهم فيهم حتى اذى ولا فيهم حتى اعراض جانبيه. معليش نرجعوا، خرجنا عن الموضوع. زيد احكي لي على الطفلة، والله خاطش الهضرة بزاف ولا تقلق. قد ما نحكي parce que نقعد مع هذيك ساعة ولا زوج ولا كي نجي نرقد هي تقول لك ساعة ساعة. كنتي فيه ودوكا واش راكي تحسي؟ بارك الله فيك، وشهدي شهادة لله. ايه، وشهدي شهادة لله. اي هضره نهضروا نتحاسبوا عليها امام الله. خاطش كان يقول لك ما كاش منها الحجر، خاطش بالاحمر الله يرحمه كان يقول لك ما كاش منها، بالاحمر الله يرحمه ويسع عليه، كي جات عليا من هذاك داروا ضجه، راك فاهمني؟ هذه نبغى نتطرق الموضوع الحجر هذا وين كان وكيفاه يخرج وكيفاه في الانسان، راك فاهمني؟ وكيفاه الانسان يخرج منه الحجر ولا يخرج منه المسامر ولا كذا. est-ce que هذا كانوا في الجسد نتاعو ولا كانوا في الجسد الاثيري، وكيفاه من الجسد الاثيري يخرجوا في الجسد المادي، وكيف هذا الشيء ما يأذيش الانسان. هذا هو لا لا، نعرفوا كيفاه كانوا كيف عادي، دارسينها، عندنا عليها خبره. عليها من اول جلسه وقلت لك من اليوم ما تزيد تشوف الحجر. والله وكان نقول يعني كي جيت طالع في الدرج النهار الاول ريحت، ماشي قالب حاجة. من الله، نعمة والله، كل حاجة باذن ربنا سبحانه عز وجل. شاور هذو 3 ايام ولا 4 ايام، يعني نرقد رقده تاع رجاله، ماشي نرقد. صح، كنت مغبون منها. مغبون صح، مغبون، وماشي مغبون غير في حاجة. بعد نشرب قهوه، كي نجي داخل القهوة تجي في بالي نعاود نفوت من القهوة. شحال كان؟